السلام عليكم. تخيل نفسك أمام قاض في المحكمة وأنت تحاكم في قضية حياة أو موت، إما حكم بالبراءة وإما إدانة بالإعدام. كذلك موقف الحساب الأعظم بين يدي الله تعالى، حيث قال عز وجل: وقفوهم إنهم مسؤولون. إن العلماء والمشايخ ينتقمون منا نحن الأحمديين تصديقا للمسيح الموعود والمهدي المعهود الذي بشر به حضرة خاتم النبيين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم في الزمن الأخير. فتعالوا نرى كيف يكون جوابنا وجوابهم أمام الله تعالى يوم القيامة. لو أن مسلما أحمديا وقف بين يدي الله تعالى وسأله: هل كنت تشهد الشهادتين؟ وهل أقمت الصلاة وأديت الزكاة وصمت رمضان وحججت البيت ما استطعت إليه سبيلا؟ فسيقول: نعم يا ربي، ظللت متمسكا بكل أركان الإسلام ولم أفرط فيها ما حييت. وسيسأله وأركان الإيمان الست، هل آمنت بها؟ فيكون الجواب: نعم يا رب، آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. فيسأله: ولكنك اتبعت مدعيا كاذبا، على افتراض كذبه والعياذ بالله، يزعم أنه المسيح الموعود. فيكون جواب الأحمدي: نعم يا رب، لقد اتبعت من نادى للإيمان ولم ينكر حرفا من القرآن، وأنت يا رب في كتابك لم تقل مرة واحدة ويل للمصدقين، بل قلت مرارا وتكرارا ويل للمكذبين. وقلت على لسان مؤمن آل فرعون حين دعا قومه لتصديق موسى عليه السلام: وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم. فهل علي عتاب في اتباع القرآن الكريم؟ والآن كيف سيكون حال المشايخ حين يسألهم الله تعالى عن أركان الإسلام والإيمان؟ فيكون جوابهم: نعم يا رب، صدقنا بأركان الإسلام وأركان الإيمان. ثم يسألهم: لقد بعثت فيكم المسيح الموعود الذي كنتم تنتظرونه، فلماذا لم تؤمنوا به؟ فسيقولون بل كان كاذبا يا رب. فيرد عليهم: ألم تقرأوا قولي وإن يك كاذبا فعليه كذبه؟ لماذا ورطتم أنفسكم في مستنقع التكذيب؟ ألم أحذركم مرارا وتكرارا من تكذيب الصادقين؟ لماذا تعجلتم وأعلنتم العداوة والبغضاء وحشدتم الناس حشدا ضد مبعوثي، ولم تتمهلوا وتسمعوا وتعقلوا حججه وبيناته؟ بل لماذا لم تسألوني في جوف الليالي وأنا أجيبكم؟ لقد أجبت كل من تضرع بين يدي وتمرغ في التراب سائلا إياي عن حقيقته، ولم أتأخر يوما عن سائل أو مستفسر. ترى هل تكبرتم فحجبتم عنكم أنواري؟ فالآن أيها الأحبة، هذا هو حالنا وحالهم في موقف السؤال الأعظم. فيا ترى أي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟ للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا على العنوان التالي.